دونك السلام عليكم الخوت. كيف ما خلينا في داك لي فيديو اللي سبقوا، هضرنا على لادميسيون ديال سي ان بي، هضرنا كيفاش دير لادميسيون في السيت، كيفاش تخلص لي فخي ديالك ديال 100 دولار. دابا غادي نهضروا ابخي ملي غادي نصيفطوا لي دوكيمون ديالنا. دونك حنا صافي صيفطنا لي دوكيمون ديالنا، دازت هاديك لا ديوغي اللي قلنا ديال 2 موا. من بعدا غيجي ايميل يا اما لادميسيون وغيقول لك كوم كوا فوزيت ادمي، اولا غادي يقولوا لك ولا غادي يقولوا لك فلاش داتونت. دونك سيبوزون حنا قالوا لينا ادمي. دونك كما كتشوفوا هاد الايميل اللي قدامي راه هو ديال لاكسبتاسيون ديالي اللي كانت جاتني انا فاش بديت لا بروسيدور. Donc voilà, Garok, nous avons le plaisir de vous annoncer que vous avez été accepté au Collège communautaire de Nouveau-Brunswick, l'abréviation CCMP. دونك هنايا كاين واحد البورطاي ديال لوكيب غادي ندويو عليه من قبل. هذاك كيفاش كتشوف لي زانفورماسيون ديالك، كتشوف شحال خلصتي ديال لي فخي، بحال الكونت ديالك كيكون بحال الكونت ديالك كونت ايتيديون، كتشوف فيه كلشي. دونك من بعد كاينه واحد لا نوت هنا كما كتشوفوا قالك في نوتي que la lettre d'admission n'est pas valide si elle n'a pas accompagné de reçu de paiement des frais de confirmation de votre siège 500 دولار. دونك هذه اللي بغيت ندوي عليها هنا ديال هاد 500 دولار حتى هي نو رومبورسابل بحال 100 دولار. دونك 100 دولار سوا تي ادمي سوا نو. دونك ما غاديش نرجعوها لك باش تكونوا عارفين. سيبوزون جينا ادمي صيفطوا لينا بحال هاد الايميل قالوا لينا كوم كوا راه فوزيت اكسبتي او بروغرام غايقولوا لك خلص 500 دولار كونفيرماسيون سياج. هاد 500 دولار حتى هي نو رومبورسابل. هادي كتخلصها باش كدير كونفيرماسيون سياج باش كيقولوا زعما راه فوالا كاين واحد ليتيديون راه مخلص السياج ديالو وراه غادي يجي. دونك ابري ملي كتخلص 500 دولار كتجي لا بروسيدور ديال بيرمي ديتود. دونك بيرمي ديتود كيبقى نتا واش طارتك، نتا كيفاش غتقنع ليميغراسيون، نتا كيفاش غتقنع لي ار سي سي، نتا غتوجد الدوسي ديالك، نتا غدير لا ليتر اكسبليكاتيف ولا نتا لا ميم شوز. دونك خاصك تقاد الدوسي فينونسي ديالك، خاصك تقاد لا ليتر اكسبليكاتيف علاش بغيتي تجي لكندا، علاش بغيتي تقرا في كندا، علاش اختاريتي هاد البروغرام، شكون الكارون ديالك، شكون اللي غيفينونسيك. دونك كلشي كتكتبو بيان ديطايي في هاديك لا ليتر لا ليتر الاكسبليكاتيف. دونك هذاك الشيء غادي نطرقوا ليه من بعد وندويو عليه اون ديتاي، ندويو عليه شنو خاصكم تجيبوا، شنو كيطلبوا في السيت، غنوريكم من السيت ديال لي ار سي سي شنو غادي يطلبوا شنو كلشي. دونك حنا دابا في هاد 500 دولار خصنا نخلصوها. دونك كيفاش نخلصوها؟ كاين يا اما لا ميثود تخلصها باغ تليفون، باغ كاين النمره ديال سي سي ان بي، وغادي تعيط ليهم وتقول لهم كوم كوا انا بغيت ندير بايمون ديال 500 دولار كونفيرماسيون سياج. غادي يقولوا لك فوالا عطينا النيميرو د لاكارت ديالك، سميه وكنيه، هادي تعطيهم النيميرو د لاكارت، عطيهم داك سي في لي 3 شيفر اللي قلت كيكونوا على الظهر ديال لاكارت بونكير. باردون كيكونوا على الظهر ديال لاكارت بونكير. دونك صافي كيدوزو البايمون ساشون كو خاصها تكون جوست لاكارت انترناسيونال. الا كانت لاكارت عاديه راه ما غاديش دوز لكم بايمون. شوف لي كارت كاين السياج، كاين الشركه العامه، راه كاينين السياج عندها ماستر كارد، الشركه العامه تقدر تخلص بها على ترونجي. فوالا تقدر تخلص بهاد لي كارت. سينو ما خلصتش بلا كارت كاين واحد السيرفيس كيتسمى باي ماي تويشن. ها هو نيت هنا جابدو باش نوريكم كيفاش البايمون كيفاش كيدوز. دونك فوالا هنا كدير باي ديالك مثلا موروكو. دونك كدير هنا لادميسيون ستودنت ادميسيون. فوالا دونك هذيك لادميسيون اللي قلنا ديال 100 دولار تقدر تخلصها حتى هي تخلصها في هذا السيرفيس هذا. دونك باردون تخلصها في هذا السيرفيس هذا. هنا كدير الباي ديالك، كدير شحال بغيتي تخلص، لي فخي اللي بغيتي تخلص. وهنا كاين لي زوبسيون اللي بغيتي تخلص بهم، يا اما كاين ترونسفير بونكير او ماروك درهم. هاد الترونسفير بونكير كياخذ الوقت صراحه. انا كنت خلصت به لي فخي سكولاريتي بور لا بروميير ترونش
خدا ليا الوقت بريسك 15 جور 30 جور 30 جور. دونك هاد لوبسيون ديال كارت فيزا او كارت كريدي ما كانتش، يلاه زادوها. دونك انا فاش كنت باغي نخلص ما لقيتهاش، دونك نقدروا نديرو هادي. دونك صافي درنا هاد كارت كريدي، غتجي هنا غدير effectuer le paiement. دونك فوالا قالك هنا le payeur et l'étudiant sont-ils la même personne. دونك واش نتايا نيت اللي غادي تخلص ولا يخلص لك شي واحد اخر. الا كان ليتيديو كدير ليتيديو، مثلا كان الاب ديالك ولا شي حد من العائله ولا شي صديق ديالك ولا جو سي با اي واحد. مثلا حنا سيبوزون نديرو لو بارون ديالك، شي الاب ديالك مثلا. هنا كتعمر لي زانفو ديالك، كاين برينون نو ادريس لادريس، كاين كود بوستال. كندير هنايا مثلا نديرو شي حاجه بحال هكا، نديرو هنا ايمن. هنا نديرو عادي. دونك هنا كدير لادريس كوريال ديالك، سي با نديرو لادريس ديالكم. فوالا نديرو لادريس ديالكم، كديرو نيميرو التليفون ديالكم 06 55 23. كل واحد غادي يدير دونك شوف نيميرو صحيح 6. دونك هنا كتعمروا هذاك الشيء ديال شكون اللي غادي يخلص لكم. هي اللي كنتي نتا نيت كتعمر لي زانفو ديالك نتايا، كان البارون ديالك ولا شي حد اخر كتعمر. كونفان جو سي با نديرو محمديه. دونك نديرو نيميرو التليفون، ندير كونتيني. غدير كارت ديتيديون. هاد الكارت ديتيديون هي اللي كيصيفطو ليكم CCN بيك، هي هاد الماتريكول. ها هو ماتريكول، كدير هذا 2078 هذا ديالي انا. دونك كطابي هنايا 20 30 40 سي با. هنا شنو علاش بغيتي تخلص؟ كاين لوطون 2021. دونك هذا غيكون شامل غير شي حد غيدير هاي كاين هنا لوطون 2022. دونك غنديرو هادي هذاك. دونك سبتمبر ا ديسمبر هادي بحال قلتو لي فري سكولاريتي بور لا بروميير سيسيون. دونك هادشي راه ساهل بنادم هادشي راه حنايا قلبنا عليه ودابا غادي نبارطاجيه معاكم. هنا كدير داكشي ديالك، ماشي عالي ادريس كوريال دو ليتيديو هنا غديرو. دونك عالي @gmail.com. سي با علاش كندير هذا عالي، ما عرفتش مالي مع عالي. @gmail.com. دونك كدير لا دات نيسونس ديالك، كدير كونتيني. نديرو لا دات نيسونس حنا 2021 حماق هذا، نديرو 2000. ندير كونتيني. ريسبوند ا نيسون دو فوتر بورتاي د ليكول. فوالا انا ما قريتش حيت انا درتها غير سبونطانيمون، درتها غير بروفيزوار. دونك هنا لا دات نيسونس خاصك دير لا دات نيسونس اللي درتي في الانسكريبسيون، اللي درتي في الانسكريبسيون د لادميسيون خاصك ديرها حتى هنايا. دونك حيت اوتوماتيكمون كدير هاد نيميرو د ماتريكول كيعرفو كامل. دونك اي ايتيديون معروف بهاد الماتريكول ديالو. دونك هنايا ما غاديش نقدر ندوزو، غادي نخليوه هنا. دونك غادي تعمروا لا دات نيسونس اللي درتو
في لادميسيون واللي جاتكم بها لادميسيون. دونك غادي ندوزو بياس ديدونتيتي. هنايا غدير ليدونتيتي ديالك، غدير تيب ديدونتيتي، سوا دير باسبور ديالك، غدير النمرة ديال الباسبور، غدير دات ديكسبيراسيون فهمتي غيسالي لك، وغتيليشارجيه، غتصورو وغتيليشارجيه. وهنا ديال البايور شكون اللي غادي يخلص لك ليدونتيفيكاسيون دو بايور. دونك الا كان الاب ديالك جو سي با اي واحد غدير هنا عاوتاني يما باسبور ديالو بيرمي دو كوندير ولا بياس ديدونتيتي يما لا كارت ناسيونال ديالو. دونك سيبوزون نديرو باسبور، غدير نيميرو دو باسبور، غدير دات ديكسبيراسيون ديال الباسبور ديال الوالد ديالك الوالده ديالك شي هذاك اللي غيخلص لك. دونك غدير تيليشارجي لو فيشي. دونك انا ما نقدرش ندوز دابا حيت خاصني ندير هادشي كامل. دونك داكشي ساهل، غديرو كونتينيي. دونك انا ما يخليونيش ندوز، غديرو كونتينيي، غتمشيو دي زيتاب اخرين. غادي يصيفطوا لكم واحد انا غادي نحاول ندير سميتو كونت ديالي باش نوريكم. ديجا انا كنت مخلص معاهم. غنشوف واش باقي عندي. فوالا شوفوا هنا كاين مون طابلو دو بور دو بيمون. دونك انا ديجا كنت دير البيمون معاهم، هو هذا كنت خلصت هذيك 100 دولار كنديان، راه كيبقى لارشيف ديال كامل. دونك انا كما كتشوفوا لو 3 ديسمبر فاش درت انا داك البيمون. دونك صيفطتها vous envoyez كوليج كومونيتير. دونك كلشي كيبقى. دونك ملي كتيليشارجي واحد الريكاب باش كيقولوا لكم راه البيمون داز وهادي. ملي كتكون يلاه درتوها كتلقاو بيمون اون كور، كتجي عاوتاني هنا للجنب كتيليشارجي واحد الا كنتي غدير ترونسفير بونكير غتيليشارجي واحد كيف ما كنقولوش كيتسمى داك كاع، فيه الريب وفيه كلشي ديال البنك اللي غادي تصيفط ليها. هاد السيرفيس ديال باي ماي تويشن فيه كلشي غادي تلقاوه تمايا. دونك هادشي اللي كاين. الا كانت خاصكم شي معلومه على حسابات باي ماي تويشن وعلى حساب الخلاص كيفاش كيدوز في هاد باي ماي تويشن نقدر نشرح لكم عاوتاني اكثر بيان ديطاي. دونك فوالا هادشي اللي كاين على حساب الخلاص. دونك حنا خلصنا هاديك لاصوم اللي قالوا لينا. دونك فوالا تخلصات. ملي غادي تخلصوا غادي يصيفطوا لكم الروسي، ديال سي سي ان بي. دونك انا غادي نحاول نشوف واش عندي هنا. فوالا هو هذا. دونك الروسي كتلقاو فيه سميتو الايميل ديالك، تريمستر اللي خلصتي لوطون 2021، مونطون اللي خلصت هو 500 دولار. دونك سميه ديالك، ماتريكول ديالك كيف ما قلت الماتريكول ديالك كيبقى معك في اي حاجه. دونك اي حاجه بالماتريكول. دونك هذا هو كيكون اللوغو ديالهم، المهم داكشي بيان ديطايي على حساب الروسي وصافي. هادشي كنت حاطو انايا باش دفعت بيه لا بروسيدور ديال بيرمي دي جويد. هادشي اللي كاين. هانتوما خلصتو خديتو الروسي ديالكم، غتحتفظوا بداك الروسي. من بعد غادي تبداو لا بروسيدور ديال بيرمي دي جويد. هاديك لا بروسيدور غادي ندويو عليها في دي فيديو اخرين. غادي نحاول نكري كونت في كلي جي سي ونوريكم لي زيتاب كيفاش تيليفيرسيو لي دوكيمون، كيفاش تعمروا واحد لي 3 فورمولير. داكشي كامل ان شاء الله غادي ندوي عليه في دي فيديو اخرين. دونك هادشي اللي كاين اما تخلصوا هاد دولار هاد 500 دولار كنديان باغ كارت اون لين، ولا تخلصوا باغ هاد السيرفيس باي ماي تويشن راه سيكوريزي. انا راه خلصت مع لا صوم ديال 4793 ليكيفالون ديال 30000 درهم مغربيه اللي كنت صيفطت معاه. وها هو الروسي. انا غادي نوريكم الروسي. دونك ماشي دونك فوالا ها هو كيف ما كتشوفوا الريكاب دو كونفيرماسيون دو بايمون. صيفطتو ترونسفير بونكير درهم، النيميرو ماتريكول ديالي، سميه ديال الوالد ديالي حيت الوالد هو الكارون اللي درت الكارون بوحدو اللي درت. دونك هو اللي تكلف ليا بكلشي. دونك هاهي لا صوم اللي خلصتها 4793 دولار كنديان، سي ليكيفالون ديال 30000 دولار باردون درهم مغربيه. هادشي اللي كاين. هاد السيرفيس راه سيكوريزي. دونك ما عندكم باش تخافوا.
غتصيفطو فلوسكم راه في الحفظ والأمان. هادشي لي كاين. خصاتكم شي حاجة في السيرفيس ديال باي ماي تويشن خليوها ليا في كومونطيرات، والله معين والله يسهل على الجميع.